يقول المغتربين، نريد المغتربين. ماكو اي واحد عليه يعني ممنوع. لا ياخذون منهم فلوس. لا اوراقهم مثلا، اوراقهم الدبلومات. هسه انا بس خاطر وصايا مدرب راح يجي يتابعهم، يشوفوهم، اي واحد راح يحتاج راح يكمل له اوراقه. هي علم اوراقهم بعدين ماكو احد ياخذ منهم فلوس ولا فلوس. لا هي مو هسه قديمة. طالما عليهم. عينك على الطلب. لا تعال صورة مع الدخل. يلا خلاص متبرع 10 مليون للطلبة. هذا محمد هاي ابوك هاي والله حبيب جعفر، وهاي هم اللي علمونا على الطلبة. هذا انت تشجع الطلبة وابوك يشجع زوراء. كان ياخذ من الملعب، وبعدين طلعوا هو وزهير، طلعوا ياخذ من الملعب للزوراء، بعدين شجعت الطلبة. زين انت شو راح تطلع 10 مليون؟ لا ابوك هنا لا لا لا. ان شاء الله عمر طويل. ان شاء الله طول عمرك ويسلمك. كابتن ابو حيدر.